السلام عليكم. مرحبا بكم أصحاب قناة إلكتروتيك نور. كيف ما شفنا الحلقات اللي دازت الرولي، دابا غادي نشوفو رولي ستاتيك. ما بغيتكمش تفلتوا هاد الشرح ديال الرولي ستاتيك لأنه مهم بزاف في ليزانستالاسيون، في الاستعمالات ديالو بلا ما نطول عليكم نخليكم تشوفوا الأهمية ديال هاد الرولي ستاتيك. كيف ما كتشوفون ندير لكم بهذه الصوره المصغره هاد لي رولي ستاتيك مبرونشين لهنايا. الاليمونت دي ريزيستانس شوفونت، كنعرفوا بان لي ريزيستانس شوفونت لورسكون سون اليمونتي اترافير دي كونتاكتور. كاينين واحد لي زيتانسيل كيوقعوا في لي كونتاكت ديال لي كونتاكتور، يعني ملي كتجيهم لا طونسيون كيوقع واحد لي تانسيل. هادو ماشي ديال ريزيستانس، هادو ديال رولي ستاتيك. انا كنهضر على لي ريزيستانس ملي كنكونوا اليمونتين ديال دي كونتاكتور، كتجي واحد ملي كيجي الكورون لي ريزيستانس كيوقع واحد لي تانسيل. بار كونطر هنايا الا كانوا اليمونتين لي ريزيستانس بلي رولي ستاتيك ما كاين لا ايتانسيل لا حتى شي حاجه، امور كتكون بخير وعلى خير. نرجعوا معرفه ديال نعرفوا بهاد الرولي ستاتيك. Je vais me contenter d'expliciter le fonctionnement de ce composant et insister sur leurs caractéristiques les plus notables. Comme cet organe coupe ou établit des courants électriques qui peuvent aller jusqu'à 40 ampères en régime continu et encore bien plus considérable sur des transistors, on se doute que le fil de cuivre pour la liaison électrique sera de diamètre important. Dans ces conditions, il faut un bornier sérieux. كيهضروا هنا على هاد لي بورني هادو يكونوا مزيانين، لان جوج غادي يدخل لنا منهم واحد الفابر كورون كوم ان سيليال، و لي دو زوتر بورن هما اللي غادي يمشيو لينا لا ريزيستانس او بيان اون شارج الكتريك. Le rôle. Un relais statique permet d'alimenter un récepteur à l'aide de contacts statiques. Comme vous voyez ici, entre le 1 ou le 2, c'est un contact qui غادي يمشي ليه لواحد لا charge. Composants électroniques, triac et thyristor tête bêche. L'avantage de ces relais statiques est, contrairement aux contacts mécaniques, d'avoir une meilleure commutation sans usure, sans amorçage, sans rebond, plus rapide, moins d'échauffement. Donc كتشوفوا الإخوان هاد الرولي statique c'est quelque chose de compact. On voit pas ce qui c'est، ما كنشوفوش اللي كاين داخل ديال هنا يدير هاد لو كونتاكت هذا. كتشوفوا معايا كومباكت مسدود، ولكن غادي نوصلوا وغادي نعرفوا اشنو كاين فيه من الداخل. لهذا فاش ملي كيدخل واحد لو سينيال باغ اكزومبل ديال من كيمشي من 3 حتى 32 فولت، كيتاكسيتا كيلك شوز هنا لداخل كوم دي تيريستور اي دي ترياك، كيسدوا لينا واحد لو كونتاكت اللي كيمشي لا شارج. لو كونتاكت بيان سور كنجيب واحد لافاز هنا ولا سورتي ديالها هنا كتمشي ليا لا شارج. غادي نوصلوا الخوت l'explication. Explication. Je vais me contenter d'expliciter le fonctionnement de ce composant et insister sur le caractéristique le plus notable. كيف ما كتشوفوا الإخوان هنايا. En P se trouve le bornier de pilotage qui lui va être parcouru par des courants dérisoires sous des tensions inférieures à 32 volts. كما قلت لهنايا هنايا غادي يجي واحد لو سينيال اللي كيدوز اترافير اون ريزيستانس qui limite le courant pour ne pas détériorer هاد لا ديود. دونك يجي واحد كورون ديال 3 كيمشي من 3 تقريبا، سي ان سينيال دو 3 جوسكا 32 فولت كيجي لهنا لهاد لا ديود. هاد لا ديود
ان نشرح لكم بعدا، نوريكم بعدا هاد لو تريك هذا راه هو اللي كيبان لينا كوم بارتينير، هو هذا لو ريلي ستاتيك، راه هو هذا. تبعوا معايا مزيان الاخوان. هنايا قلنا en P se trouve le bornier de pilotage qui lui va être parcouru par des courants dérisoires sous des tensions inférieures à 32 volts. يعني كتجينا واحد لا طونسيون هنايا، واحد سينيال entre l'électronique de puissance S et celle de pilotage P. En interne existe une isolation galvanique de sécurité. هاد الاس هذا كيعنيو بيه هاد لو بلوك هذا، يعني من لهنا هاد لو بلوك اس مع هاد لو بلوك بي راه كاينه الاخوان واحد ليزولاسيون اللي كتمشي ليا تقريبا تل 1000 ميجا اوم. تصوروا معايا 1000 ميجا اوم، يعني نيزولي تري بيان هاد لو تريك هذا. دونك كيما قلنا عندي واحد لو كونتاكت هنايا à l'intérieur de ce truc relais statique qui est ouvert. ومن بعد غادي ندوزو دابا للفونكسيونمون كيفاش كيخدم. هذيك ليكسبليكاسيون ديال هاد الرولي ستاتيك اشنو كاين فيه من الداخل. هذا هو الداخل ديالو، فيه واحد لا ديود، هادي راه غير بور ليكسبليكاسيون حنا غادي نوصلو ليها، وفيه واحد لو كونتاكت اوفر، وفيه واحد دو بورني كيمشيو لينا لا شارج. هذا سيكتور اليمونطاسيون سيكتور فاز نوتر. هادي سيت اون شارج كيلكو سوا لا شارج. انا مشيت على لا ريزيستونس، كاين بليزيور شارج، كاين كونتاكتور، كاين بزاف ديال الحوايج. المهم سيت اون شارج كيفا اللي غادي تجيها واحد لو كورون الكتريك. برانسيب دو فونكسيونمون هنا اخوان تبتو معايا مزيان الله يرضي عليكم. هنا قالك دو لا فيش سيكتور اون فيان اون ان en ayant intercalé une charge quelconque. هي هادي على لافيش، هي هادي فاز نوتر واحد لا شارج هنايا كيلكو سوا. De la fiche secteur on vient en 1 en ayant intercalé une charge quelconque. En 2 on trouve vers la fiche 2 جات ليا لا فاز، le 1 مشات لا شارج neutre. هنا فاهم. Les deux fils N et L peuvent librement être inversés, de même que l'on peut aussi intercaler. راكم عارفينها لو سين ديال الالتيرناتيف، غنجيبو ال هنا ونديو ال هنا، ان هنا جو ميسكيز راه مزيان ماشي مشكل، نقدروا نقلبو لا بولاريتي ديال الالتيرناتيف. واخا dans la réalité ce commutateur C est constitué d'une électronique interne. كيهضروا على هاد لو كونتاكت constitué d'une électronique interne. E qui regarde en permanence et de loin si la diode électroluminescente D est allumée ou éteinte. هذا الإخوان راه سيتان سامبول غير باش نشرحو شنو كيوقع ما بين هاد لي دو تريك، ما بين لا ديود و هاد لو كونتاكت سي. هنا كاين واحد سيستيم الكترونيك كيشوف لي هاد لا ديود، سي فوا هاد لا ديود كتشعل جاتها واحد سينيال دو 3 ا 32 فولت من لهنا كتشعل هاد لو كونتاكت شنو كيدير elle va se fermer. هذا هو لو برانسيبال الاخوان. Eux qui regardent en permanence et de loin si la diode s'allume ou éteint. Si entre les deux petits bornes 3 et 4 de pilotage P هذا كيهضروا عليه
on injecte un courant suffisant pour alimenter D يعني غتجيني واحد من 3 حتى ل 32 واحد لو سينيال لهاد لا ديود le commutateur C se ferme, la charge est alimentée. Bien sûr, كيتسد هاد لو كونتاكت راه غادي تجي لا طونسيون la charge. Si P, il n'y a pas de courant, C s'ouvre et la charge n'est plus sous tension. باينه ملي غادي تمشي ليا هاد طونسيون لو سينيال هنايا اللي كتمشي من 3 حتى ل 32 غتطفى هاد لا ليد هذا غيرجع للبوزيسيون initiale ديالو. La résistance limitera le courant dans D en fonction de la tension de pilotage. هاد R اللي كيهضروا عليها هي هاد R هاد limite le courant. حنا كنعرفوا لي résistance limite le courant. دونك تفاهمنا الاخوان، نتمنى تكون فهمتوا. هادو واحد لي زيماج ديال لي رولي ستاتيك، il y a plusieurs relais statiques ولكن لو برانسيب دو فونكسيونمون راه كيبقى هو. اذا كيف ما قلت لكم هاد لي رولي ستاتيك انا شخصيا خدمت فيهم ميدان العمل pour alimenter des résistances chauffantes. راه الاخوان راهم افيكاس، راه ماشي بحال لي كونتاكتور. راه ملي كدي لو كورون الكتريك لواحد ريزيستونس راه لي كونتاكتور العاديين هاد لي كونتاكت ديالهم راه كياكلوها، ولكن هاد لي رولي ستاتيك راهم افيكاس. هذا عن حكم تجربه ايوا الاخوان، ما بقى لي الا نودعكم وتبارك الله عليكم في حلقه مقبله ان شاء الله.